قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمور احنا اليوم جينا إن شاء الله تمام إلى مكان، وهذه كانت فكرة البرنامج. أنت أمثالك مبدعين، وأمثالك والله ملهمين، وأمثالك نتعلم منهم. فأمثالك لما يزرعوا في هالمكان هم اللي ينبتوا، وهم يكون الثمرة اللي هذا البلد تأخذ منها دائما وتستفيد منها إن شاء الله. احنا إن شاء الله من اليوم نبدأ معاك خطوة جديدة، ترجع إن شاء الله تتعلم، واللي كنت تاخذه في الحراقات إن شاء الله تاخذه هنا بإذن الله تعالى إن شاء الله. شفت، لأنه موهبة مثلك حرام تكون جالسة بس في الحراقات، لأنه أنت اللي حتفيد أبناء بلدك إن شاء الله. إن شاء الله. فحيكون دوامك بإذن الله تعالى في هذا المكان وهذه المدرسة. أنا حاخذ رأيك في حاجة. أنت كنت راضي عن واقعك؟ كمان غصب بدي أرضى. يا سلام سلام، غصب بدك تدرس ها؟ طيب إيش نظرتك للأطفال وأنت في الحراقات؟ الأطفال اللي قاعدين يشتغلوا في الحراقات، اللي انحرق واللي مات واللي غير، إيش كنت نظرتك لهم وشعورك تجاههم؟ هن يشتغلوا هيك مشان ما يحتاجوا لحدا أو يمدوا إيدهم لحدا، فأجبرتهم ظروف إنه يشتغلوا هذا العمل هذا. ما كنت تحزن لما تشوف طفل مفروض يكون في المدرسة يجي الحراقات؟ أحزن، بس مو طلب اليد شيء. مو طالب اليد شيء. إن شاء الله. لو قلت لك أمنية تتمناها لكل دنيا الحراقات هذه مجتمعهم، أمنية تتمناها إيش؟ يعني لو أنت جالس وكنت تشوفهم وكان عندك حلم، إيش كان الحلم؟ إنه تفرج علينا ونرجع بيوتنا مثل ما كنا قبل. نعم. هذه لكل الأطفال اللي يعملوا في الحراقات. ولو قلت لك أمنية ثانية؟ أمنية ثانية بده يكملوا دراستهم، الحياة تستمر. الحياة تستمر. الله يكرمك إن شاء الله. أحمد، الواحد قد لا يرضى بواقعه، لكن تجبر الظروف أن يرضى بالواقع حتى لو كان هذا الواقع مؤلم إن شاء الله. وغصب بدنا نغير وندرس غصب ونغير الواقع غصب إن شاء الله. طيب نتوكل إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا بالكابتن سوار، حياك الله. أهلا وسهلا في بلدكم وبيتكم. الله يكرمك إن شاء الله. السلام، أهلا وسهلا إن شاء الله. الله يبارك فيك. يسلمك. هذا الأستاذ أبو غيث، وهذا أخونا وحبيبنا أحمد. أهلا وسهلا. وصلت الأمانة. الله يعزك. هذه أمانة ثقيلة وغالية. إن شاء الله نكون أهل لحمل هذه الأمانة ونعوضه كل ما فاته ونعيده إلى عمله الأصلي. نعم، جزاك في الله. التعلم. آمين. المستقبل بحاجة إلى أبنائنا إن شاء الله. إن شاء الله. والمبدعين مثاله إن شاء الله. حاجة هم اللي غير بإذن الله. الله يبارك فيك ويجزاك الخير يعني على هذا العمل. آمين إن شاء الله بإذن الله تعالى. إن شاء الله المدرسة ما شاء الله تعطي صدى، فإذا بتنشد الصدى بيكون عالي إن شاء الله. إن شاء الله. الله يكرمك. أحمد مواهبة عالية جدا، فإن شاء الله بتشوف وصلت الأمانة. الله يكرمك إن شاء الله. أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. هذا هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما، بقليل أو حتى بكثير، فدام نيتنا عندما انتقلت مع الأطفال إلى المدرسة، والله رأيت في وجوههم وفي أعينهم قصتين، قصة تحكي عن طفولتهم المفقودة، وقصة تحكي عن حقهم المسلوب. وإن كانت لي أمنية أتمنى أن أراها من جميع المنظمات، أن يكون هناك صندوق مخصص لرعاية عمالة الأطفال، أو أن تكون هناك حاضنة من قبل المنظمات الإنسانية مختصة لحل مشكلة عمالة الأطفال ورعايتها وتقديم الحلول لها. ختاما، هناك مثل صيني شهير يقول: إذا أردت أن تخطط لعام فازرع رزا، وإذا أردت أن تخطط لقرن فازرع شجرة، وإذا أردت أن تخطط لحياة كاملة فازرع طفلا وعلم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا